في سجل التاريخ الإسلامي تبرز قلة من الشخصيات مثل عمر بن الخطاب ثاني الخلفاء الراشدين. كان له دور محوري في تشكيل مسار الإسلام وتوسيع رقعة الدولة الإسلامية. اسمه يتردد عبر الزمن مرتبطا بالعدل والحكمة والسعي الدؤوب وراء الحقيقة. كان عمر معروفا بقدرته على اتخاذ القرارات الصعبة وبحكمته التي كانت تنير الطريق أمام الأمة الإسلامية. حياة عمر شهادة على القوة المغيرة للإيمان، لا تزال تلهم الملايين حول العالم. من خلال إيمانه العميق استطاع أن يحدث تغييرات جذرية في المجتمع الإسلامي ويرسي مبادئ العدالة والمساواة. ولد عمر في قلب مكة، وكانت حياته المبكرة تعكس النسيج الاجتماعي لشبه الجزيرة العربية قبل الإسلام. نشأ في بيئة قاسية، حيث كانت القبائل تتصارع من أجل البقاء والسيطرة. كان معروفا بشخصيته القوية وفكره الحاد وولائه الشديد لقومه. كان عمر محاربا شجاعا لا يخشى المواجهة، وكان له دور بارز في الدفاع عن قبيلته. ومع ذلك فإن وصول الإسلام إلى مكة سيغير إلى الأبد مسار حياته، ويضعه على طريق من شأنه أن يشكل مصير دين وليد وإمبراطورية ناشئة. كان عمر في البداية من أشد معارضي الإسلام، لكنه لم يكن يعلم أن هذا الدين سيغير حياته بشكل جذري. لم يكن اعتناق عمر للإسلام صحوة تدريجية، بل تحولا هائلا، وهو دليل على الحقيقة التي لا يمكن إنكارها التي وجدها في رسالة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. كان هذا التحول نقطة تحول في حياته، حيث أصبح من أشد المدافعين عن الإسلام. هذا التحول من معارض قوي إلى مؤمن غيور يتحدث عن شخصية عمر، رجل يقدر الحقيقة فوق كل شيء آخر، حتى لو كان ذلك يعني تحدي معتقداته الراسخة. كان عمر مثالا حيا على القوة الداخلية التي يمكن أن تحدث تغييرا كبيرا في حياة الإنسان. قبل إسلامه كان عمر معارضا شديدا للإسلام. كان يرى في الدين الجديد تهديدا للنظام القائم في مكة وإخلالا بتقاليد أسلافه. لم يكن هذا الموقف نابعا من كراهية عمياء، بل من شعور عميق بالمسؤولية تجاه شعبه ومدينته. لقد رأى في الدين الجديد تهديدا للنظام القائم في مكة وإخلالا بتقاليد أسلافه. كان عمر يعتقد أن الإسلام سيغير كل شيء، من القيم الاجتماعية إلى التقاليد العائلية. لم تكن معارضته مدفوعة بالكراهية العمياء، بل بشعور عميق بالمسؤولية تجاه شعبه ومدينته. كان عمر رجلا ذا مبادئ، يبحث دائما عن الحقيقة والعدالة. ومع ذلك كان عمر أيضا رجل مبدأ، يبحث عن الحقيقة. كان يتأمل في الأمور بعمق ويسعى لفهم ما هو صحيح وما هو خطأ. فعندما رأى إيمان المسلمين الأوائل الذي لا يتزعزع وصمودهم في وجه الاضطهاد والجمال العميق لرسالة القرآن، بدأ قلبه يلين. قصة إسلامه دراماتيكية وملهمة. كان يرى كيف أن المسلمين الأوائل كانوا يتحملون الصعاب والاضطهاد بثبات وإيمان. تشير الروايات إلى أن عمر وهو مسلح بسيفه وعازم على مواجهة النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان في طريقه لتنفيذ خطته. أوقفته أخته التي سبق لها أن اعتنقت الإسلام. كانت شجاعة أخته وإيمانها القوي سببا في تغيير مسار حياته. ولما سمع آيات القرآن التي كانت تلقيها تأثر عمر ببلاغتها وحكمتها، وأدرك خطأ طريقه، وبدأ يفكر بعمق في الرسالة التي يحملها القرآن. وفي تلك اللحظة قرر تكريس حياته للإسلام. أصبح عمر من أعظم المدافعين عن الإسلام، وتحول من معارض شرس إلى أحد أعظم قادة المسلمين. تميز عهد عمر كخليفة، والذي امتد عقدا من التحول الرائع بالتزامه الراسخ بالعدل والتواضع وتحسين أحوال شعبه. لقد فهم أن القيادة الحقيقية لا تكمن في ممارسة السلطة، بل في خدمة أولئك الموكلين إليه. كان التزامه بالعدل مطلقا. كان يؤمن بأن جميع الأفراد بغض النظر عن دينهم أو مكانتهم الاجتماعية أو ثروتهم متساوون أمام القانون. لم يكن هذا المبدأ مجرد مثل نظرية، بل حقيقة عاشها خلال فترة حكمه. كان تواضع عمر أسطوريا.
رفضوا أن يخاطب بالألقاب الرنانة، مفضلا لقب أمير المؤمنين البسيط. لقد عاش حياة بسيطة، وكثيرا ما كان يرى وهو يصلح ملابسه بنفسه أو يحمل أكياس الحبوب إلى المحتاجين. شهد عهد عمر توسعا غير مسبوق للإمبراطورية الإسلامية، مدفوعة بالرغبة في نشر رسالة الإسلام وإقامة مجتمع عادل ومنصف. سارت الجيوش الإسلامية شرقا وغربا، حاملة معها تعاليم القرآن وإرث النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لم تكن هذه الجيوش مجرد محاربين، بل كانوا أيضا رسلا للعلم والثقافة. في ظل قيادة عمر امتدت الإمبراطورية الإسلامية من شمال إفريقيا إلى بلاد فارس، وشملت أراضي شاسعة وسكانا متنوعين. هذا التنوع الثقافي كان مصدر قوة للإمبراطورية، حيث تبادلت الشعوب المعرفة والتقاليد. لم يكن هذا التوسع السريع مجرد غزو عسكري، بل كان اندماجا ثقافيا وفكريا، مما أرسى الأساس لحضارة نابضة بالحياة ستترك بصمة لا تمحى في تاريخ البشرية. في ظل هذا الاندماج ازدهرت المدن الإسلامية وأصبحت مراكز للعلم والفن والتجارة. لم تكمن عبقرية عمر في براعته العسكرية فحسب، بل في فطنته الإدارية أيضا. لقد أنشأ نظاما متطورا للحكم، يضمن إقامة العدل بشكل عادل وجمع الضرائب وتوزيع الموارد في جميع أنحاء الإمبراطورية الشاسعة. لقد فهم أن القوة الحقيقية للإمبراطورية لا تكمن في حجمها، بل في رفاهية شعبها. بفضل هذه السياسات الحكيمة عاش الناس في رخاء وسلام، مما جعل الإمبراطورية الإسلامية نموذجا يحتذى به في الحكم الرشيد. على الرغم من قوته ونفوذه الهائلين، لم ينظر عمر إلى نفسه أبدا على أنه أعلى من الشعب الذي حكمه. لقد آمن إيمانا راسخا بمبدأ الشورى، التشاور والتماس مشورة أصحابه ومستشاريه في جميع الأمور المهمة. لقد أدرك أن الحكمة الحقيقية لا تكمن في أيدي فرد واحد، بل في الحكمة الجماعية للمجتمع. كان كثيرا ما يجري مناقشات مطولة مع مستشاريه، يستمع بصبر لوجهات نظرهم ويزن آراءهم قبل أن يتخذ قرارا. عززت روح التشاور هذه بيئة من الانفتاح والشفافية داخل إدارته، سمحت بسماع الأصوات المعارضة، مما يضمن اتخاذ القرارات مع مراعاة المصالح الفضلى للشعب. أرست التزامن عمر بالشورى سابقة للأجيال القادمة من القادة المسلمين، مشددا على أهمية الشمولية والحكم التشاركي. لم يكن عهد عمر خاليا من التحديات، لقد واجه معارضة داخلية وتهديدات خارجية ومهمة شاقة تتمثل في حكم إمبراطورية سريعة التوسع. ومع ذلك فقد واجه كل عقبة بإيمان لا يتزعزع ومرونة ملحوظة وإيمان راسخ بعدالة قضيته. لقد فهم أن القيادة ليست منصب امتياز، بل مسؤولية جسيمة. لقد حمل على عاتقه آمال وطموحات شعبه، وسعى باستمرار لخلق مجتمع يعكس قيم العدالة والمساواة والرحمة المنصوص عليها في الإسلام. خلال كل ذلك لم يغفل عمر أبدا عن إنسانيته. ظل متاحا لعامة الناس، وكان يرى كثيرا وهو يسير في شوارع المدينة المنورة، يستمع إلى مخاوفهم ويعالج مظالمهم. أكسبته تواضعه وتعاطفه وتفانيه الراسخ في سبيل العدالة احترام وإعجاب شعبه، ورسخ إرثه كأحد أعظم الحكام في تاريخ البشرية.